اليوم البنات جيت نتغدى في كوتشيدا نابولي. جيت لالا الكازا الزيراوي على وديتو. اليوم ما جيتش بوحدي، جبت معايا بنياتي، وهذه المرة الثانية اللي كنجي ناكل عندهم بيتزا top. الا خفت نكذب نقول لكم رقم واحد في كازا. صراحة عندهم بيتزا واعره. mais اليوم جيت نجرب الجديد اللي عندهم. خرجوا des pizzas جداد واعرين، شفتهم في page انستغرام الصراحة وتشهيتهم. اجيو معايا. donc كما قلت لكم البنات، ما جيتش اليوم بوحدي، جيت انا وبنياتي. كما كتشوفوا ما شاء الله ال resto واعر، مختص في les pizzas. اليوم جينا en famille، بصحة والراحه. كي جاكم هادشي؟ top. هادي البنات اللي جاية باش ندوق انا اليوم، والله العظيم هادي البنات اخر ما كاين عندهم. فيها الگامبا، فيها ال saumon، فيها la sauce pesto. واعرة البنات هادي، ضروري تجيو تجربوها. سلمى بعدا حماقت ليا على انت اصلا انت و les pâtes عندك عشق ليا. انت كي جاتك؟ واعرة، بالصحة والراحه. لاله مالك كي جاتك؟ good، بالصحة والراحه. هذا البنات ما يمكنش شحال لذيذ هذا. بعدا خصكم ضروري تجيو تجربوه. poulet César واعر واعر واعر، دجاج فوق منه salade، هذا خطير. عرفتي البنات الماكلة عندهم ما يمكنش شحال بنينه. احسن بلاصة في كازا تاكلوا فيها بيتزا بنينه. ضربت فيها النص عاد تفكرتكم. اما لاله مولاتي les pâtes tagliatelles واعر. البنات الا قلت لكم عاد دخلت للدار واش تيقوني؟ والله الا يلاه دخلنا، يلاه دابا يلاه دابا، كانت الطريق عامرة مبلوكيه. المهم البنات بغيت نبارطاجي معكم هاد الرويحات هادو كيحمقوا. هادو خديتهم ليهم من زارا. هادي وحده ديال ملاك وحده ديال جنة، فنين الريحة ديالهم البنات واعرين البنيتات الصغار. ولقيت هاد ال pull، قلت بزاف اللي كيسولوا على les pulls اللي كتلبس مالك وجنة، كناخذهم لهم من زارا، كناخذ لهم فحال فحال. هانتي هادو ديال مالك، هادي ديال جنة، عاوتاني هادو هاي ديال جنة، فنين هادو سخيخنين. شوف شحال qualité ديالهم فنه. هذا وخديت عاوتاني المالك، مع غنستف لهم حوايجهم دابا، قلت نوريكم قبل ما نستف لهم. صباح النور، كي صبحتوا البنات؟ لاباس عليكم؟ جوج حوايج الا صبحت عليهم يوميا كيدوز النهار زوين وكنحس بقلبي النهار كامل هو مرتاح. اول حاجة واللي هي يا اما الرقية الشرعية يا اما سورة البقرة والعود اولا صبغينه، كتعطيني واحد الاحساس اللي كنحس بقلبي كيتفاجئ. البنات، فاليوم غن partager معكم لاله مولاتي هاد المبخره الراقيه. اختي، هانتوما كتشوفوا en bois ديال العود، كتحمق صراحه. ممكن ديريها في les salons، ماشي ضروري الصالون البلدي، ممكن ديريها في اي بلاصه. هذه كاملة راه مبخره البنات، شفتوا كي la classe، كتحمق. بالنسبة لهذا normalement كيجي تقدري تحطي فيه ديكورات اولا اي. وبحكم البنات انني كنحماق على شي حاجة سميتها العود اولا الصبغينه، بالنسبة ليا بشكل يومي كنديرو، يعني يوميا. فانا من عاشقه البخور وكنحمق على ما نكرهش اي مبخره نشوفها تعجبني ناخذها. هذه الصراحة جات ليا مع الصالون البلدي كتحمق، جات فنه البنات. وكما ممكن ديريها ماشي ضروري في الصالون البلدي، ديريها حتى في الصالون رومي تجيك فنه. وما كاينش غير هادو ديال العود، راه عندها بزاف ديال الموديلات. هنايا الصراحة حطيت الانواع ديال العود اللي عزازين عليا. هنايا هادو كاملين، هادو كنت خديتهم، كاينين اللي من دبي، كاين اللي خديتهم من السعودية فاش كنا في العمره. فاش كيجي شي حد عزيز كديري ليه شوية في يديداتو، كتطلق ليه الريحة غزاله في يديه. وهنا خلاص، هنايا كندير انواع. هانتوما هنايا عاوتاني عندي صرغينه، عندي عود القماري، عندي كل شيء منظم. وحتى بالنسبة ليا انا كنتشهى العود بزاف، ما كنبقاش كنهبط حتى للدار لتحت باش نطلع العود ولا نطلع. هاد البلاكار هادي وفرات عليا بزاف ديال التعب، يعني une fois نتشهى العود كيجيني ساهل. عندي هنايا هذا حاطه هنايا في هاد البلاكار، حاطه كلشي مقاداه باش une fois كنبغي نعطر ولا نبغي ندير شي حاجه. هذا اللبان، هذا حتى هو البنات اللبان مسك، هادو فنين. هادو عندي اللبان الدكار، هادو خلاص كنت خديتهم من عند بيت الخالي. هادشي كامل مستفاه هنايا ومنظماه. دابا راني commandيتها حتى للصالون ديالي، commandيتها في الصالون في le noir، ولكن انا هادي غادي ندير فوق منها القطاره ديال القهوه، وهنا غندير فيها الكيسان، les tasses وداكشي ديال الكافي، غتجي زوينه. وهذه اكيد تا انا في الصالون كنطلق بزاف العود. صراحة راقية راقيه، ما نحتاجش نهضر عليها حيت هي كتهضر على راسها. واكيد جيت للصالون. الصراحة الصالون ما بقيتش كنحتاج انني نهضر على Black Diamond، بروتين Black Diamond، ما بقيتش كنحتاج نهضر عليه. ما شاء الله، بنيته صغيره، ها هي تقريبا l'âge ديالها 8 سنين. ها هي واحد السيدة ما شاء الله، بروتين ما بقيتش كنحتاج نهضر عليه. وكما كنقول لكم حنا عندنا l'original ماشي fake، يعني كنقولها بكل صراحة حيت بزاف كيدخلوا عندي: اسماء، ديري لنا des promos تانتي ديال 500، 600. لا، ما غتلقاوش عندي انا هذوك les promos، حيت انا ما كنجيبش produit fake باش غندير هاد le prix هذا. انا كنجيب l'original يعني من الشركة ديالو. ايه، كندير des promos زوينين للناس ديالي كما كتشوفوا à partir 1000 درهم. الا جيتو جوج، كيف ما بغى يكون الشعر، 1000 درهم. فمرحبا بكم والف مرحبا. ايه، هانتوما البنات، شوفوا لي هاد البنيته ما شاء الله، شوفوا لي السلف كيفاش خرج، بالصحة والراحه، غزاله ما شاء الله، الله يحفظها. شوفوا لي la brillance كيفاش خرج ليها في شعرها. هانتوما راه كنقول لكم بالنسبة لل traitement Black Diamond، حامله، كترضعي، بنيته صغيره، ما عندك مناش تخافي. شوفوا لي الشعير ما شاء الله كيفاش خرج، شوفوا لي la brillance كيفاش خرجت، شوفوا لي الشعر كيصحي، هانتوما كيحمق كيسطي هانتوما. وهذا البنات راه مغسول، هانتوما ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. جاية النوبة سلمى، حتى هي غادي نجيبها. حتى سلمى ما بغات تجي تحيد les pointes ودير Black Diamond. صحة وراحه، صحتك. شوفوا لي هاد ال cliente البنات، جيت لقيتها في الباب غاده، بالصحة والراحه. هذا راه الشعر مغسول، ها نتوما تخيلوا، هذا ما فيش دابا ال produit، ما فيش البروتين دابا، يعني دارتو وغسلاتو sur place. شوفوا الزغبه ما شاء الله كيفاش صحية خارجه. هي راه كانت دايرة normalement balayage. شوفوا لي الزغبه كيفاش كتخرج فيها la brillance. صراحة ما عندي ما نقول في Black Diamond، بالصحة والراحه. هادو الناس ديال برا. بالصحة والراحه، بصحتك، الله يحفظك، لا يخطيك.